يا صوروا والله، جيبوا والله الكلمة، جيبوا جيبوا صوروا. اللي صار معكم؟ خلق نايمة وينك؟ ما حدا حيسس على شيء. صور الزلمة. ما حدا حيسس ولا حدا وينك، ولا في جبهات هون ولا في جيش هون ولا في جماعة، كلها مدنيين. خلق نايمة هون، ما حدا حس الا وينك. صفق البرميل. اضرار مادية؟ اضرار مادية الحمد لله ما صار ضحايا ولا صار ابدا شهداء ولا صار شيء. الحمد لله. الحمد لله. ايش بتوجه رسالة للعالم العربي؟ ايش بدي اوجه؟ شايفين كلهم بيعرفوا الصح من الغلط، والباقيين الخلل بالنظام كلهم بيعرفوا انه عم بضربنا، والباقيين عم بتفرجوا وما حدا حاسس حدا. يعني لازم والله ما حدا حاسس حدا. لك يا الحلال.